بنفسجي وأبيض وأسود، وقويت هنا اللون الأبيض. ولاحظوا الدرجة ديال اللون اللي غنبدا بها في طلاء لون السماء. لاحظوا الدرجة، ولاحظوا يعني المساحة اللي خاد لون السماء. التحت كذلك نفس اللون كنديرو كبحيرة. هنا غيكون انعكاس في البحيرة الكبيرة والنهر. ثم غندمج اللون بفرشاة مبللة بالماء. لاحظوا الحجم ديال الفرشاة، كندمج اللون مع اللون الابيض اللي كاين في الخلفية ديال المنظر. هنا اللون الازرق والبنفسجي والابيض غنديروا الفوق وندمجوا مع اللون البنفسجي. لاحظوا طريقة الادماج بحال الاولى تماما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة مجددة لكم أحبابي أينما كنتم. اليوم إن شاء الله كيفية رسم الجبال بأسهل طريقة في المنظر الطبيعي، فشدوا معي الرحال وتابعوا معي. سأبدأ بتخطيط الجبال. ولاحظوا التأطير ديال الجبال، ما كايناش هناك سلسلة من الجبال كبيرة. جوج الجبال الآن، جبل موازي الجبل، ثم خلفية ديال الجبال والجبل الكبير. لاحظوا الجبل الكبير اللي غيكون في مقدمة الصورة، جبل ضخم. ولاحظوا الطريقة ديال التأطير وكيفية التخطيط السهلة. الآن اللون البنفسجي مع الأبيض، غادي نحاول نلون المنطقة اللي بقات بالأبيض على مستوى خط الأفق، يعني فوق الجبال مباشرة. واللون راه خف من اللون الأول كيف ما كتشوفوا. غندير الطلاء. الآن غنبدا في رسم السحب. ولاحظوا ضربات فقط مبعثرة ويعني موزعة، كتعطيني شكل ديال سحاب كيف ما شفتوا أحبابي. ما غندير حتى لون اخر، ما غاديش ندمج. ولاحظوا توزيع ديال السحب بالفرشاة وطريقة توزيع اللون. ثم سحب طويلة على مستوى دائما خط الأفق، فوق خط الأفق مباشرة. لاحظوا التنوع اللوني ديال السحب. الآن اللون بنفسجي وأسود وأزرق، ثم اللون الأخضر والأسود، ونحاول ندمجهم باش ندير لون الظل ديال الجبل. لاحظوا الطبقة ديال اللون. غنبدا بالجبال اللي على اليسار. لاحظوا درجة اللون أحبابي، خليط من الأسود والبنفسجي والأزرق والأخضر كذلك. لاحظوا درجة اللون، ودرت الألوان هنا دمجتها بالتساوي عطاتني الدرجة. ثم غندير خلفية الجبل كذلك بنفس اللون. لاحظوا درجة اللون، لون جميل واضح، غيعطيني القوة في لون الخلفية أو لون الظل. الآن نفس الطبقة اللي شفتوا في اللون غنضيف عليها البنفسجي والأسود، ثم غنديرها طلاء للجبل الكبير. وغنحاول ما أمكن ندير موتيف الفوق الجبل، موتيف ديال حشائش وأشجار. لاحظوا ما غاديش ندوزها على الخط مباشرة. ثم ندير ما تبقى من الطلاء ديال الجبل، لول الجبل ديالي بهذا اللون الجميل الصافي. ولاحظوا الاختلاف ما بين الجبل اللي على اليسار والجبل اللي على اليمين، إلا أن فيهم نفس التركيبة ديال الألوان. الجبل اللي على اليمين قويت فيه اللون الأسود. لاحظوا الآن الجبل اللي في الخلفية، لاحظوا الدرجة ديال اللون درت فيها البنفسجي والأزرق والأخضر والأسود والأبيض باش نخفف اللون ونعطي الدرجة تميل إلى الأخضر والبنفسجي. لاحظوا طبقة اللون دائما يا أحبابي، لأنها هي التركيبة التركيبة السحرية اللي غتبنيو بها ألوان الظل. غنحاول بنفس اللون ندير انعكاس تحت مباشرة. لاحظوا بضربات عمودية تحت بجرات بالفرشاة، كتعطيني الانعكاس لأن هنا بحيرة كبيرة. ثم كنضرب ضربات أفقية بالفرشاة، يعني
كندير عملية زيكزاك كما يقولون للون تحت باش يبين ليا الانعكاس ديالو في المياه. الان اللون الاخضر، ولاحظوا درجة اللون الاخضر غنديرو تحت الجبل اللي على اليسار مباشرة، غيبين ليا انعكاس الخضرة في المياه ديال البحيرة. ولاحظوا درت هاد الالوان فقط، ما درتش اللون الازرق ولا يعني شي لون اخر اللي غادي يوحي ليا بالبحيرة. مجرد هاد الالوان غتعطيني الانعكاس مباشرة. وبنفس العملية ديال زيكزاك كندير على اللون الاخضر نفس العملية ديال زيكزاك، كتعطيني الانعكاس الضوئي ديال اللون الاخضر في المياه من الجبل. كذلك بالنسبة للجبل اللي على اليمين، وبنفس اللون وبنفس الفرشاة، وكنحاول ندير كذلك ادماج للون من الجانب. ثم غنجيب اللون اللي في الجبل اللي على اليمين غنديرو في الجبل اللي على اليسار باش يبان هناك انعكاس ديال الظل كما ترون احبابي. وغنبدا الان نوزع في واحد الاضاءة خفيفة بنفس طبقة اللون ديال الظل، ضفت عليها اللون الابيض. لاحظوا كيفاش كيبان اللون يعني مغاير على اللون الاول. وكنديرو في البلايص اللي غادي ندير فيها الاضاءة من بعد، غنبدا ندرج اللون شيئا فشيئا. لاحظوا الان الدرجة ديال اللون الثاني بنفس طبقة ديال اللون كنضيف الازرق والابيض، وهكذا غادي نبدا ندرج في اللون شيئا فشيئا. وهو اصل اللون هو لون العمق ديال الجبل او لون الظل الاول اللي درته، كنبدا نخفف فيه بالابيض، ضفت عليه الازرق. الان لاحظوا الدرجة عطاني يعني درجة جميلة غتعطي الاضاءة. غنديرها كذلك نوزعها في الجبال كلها باش تعطيني واحد الانعكاس ضوئي، مقدمة للالوان ديال الضوء اللي جاية. الان اللون الاخضر خففت اللون الاخضر اللي كاين تحت في البحيرة شيئا ما، وغندير حشائش ومروج ونباتات فوق الجبال. لاحظوا الفرشاة وطريقة الضربات ديال الفرشاة. غادي نحاول ندير خطوط بالمروج، ندير واحد الكتل ديال المروج خضراء غتعطيني خضرة فوق الجبل كيف ما غتشوفوا. وهنا كذلك هذا اللون الاول الاخضر اللي غادي نخدم به بداية لالوان الضوء اللي جايه، لانني غندير تدرج لوني فوق هذا اللون. لاحظوا الضربات والمساحة اللي غنعطي للحشائش هنا والمروج والنباتات فوق الجبل. ما غاديش نوزع اللون الاخضر على الجبل كامل، نفس اللون في الجبل اللي على اليمين. وغندير دائما الحشائش والنباتات فوق الجبل. الفوق غادي يعطيوني الشكل ديال خطوط من الفوق. لاحظوا دائما من الفوق نحاول ندخل بالحشائش والنباتات داخل شيئا ما باش يعني يجي اللون الثاني ديال الإضاءة فوقهم، وتبان بالتالي حشائش واقعية و يعني جميلة ورائعة كيف ما غتشوفوا. لاحظوا التوزيع. الآن غنضيف على نفس الطبقة ديال اللون الأصفر وغنديرو من الفوق. كل سلسلة درتها يعني في شكل من أشكال الخطوط غندير فوقها اللون باش يبان واحد التدرج لوني، ويبان اللون مضيء كذلك شيئا فشيئا بنفس الفرشاة وضربات خفيفة من الفوق. تبدأ تحدد لي في المروج والحشائش فوق الجبال وبطريقة سهلة يا أحبابي، ودائما بنفس الضربات. كنحاول دائما ندير درجة ديال اللون قريبة من الدرجة الأولى ديال اللون، يعني ما غاديش تكون لون أصفر ولكن أخضر ومزيج من الأصفر باش يعطي التدرج اللوني مباشرة ويبان لي انعكاس الضوئي شاد بلاصتو في المنظر الطبيعي.
كذلك بالنسبة للجبل اللي على أقصى اليمين، لاحظوا كيفاش غندخل بالنباتات والحشائش والمروج في وسط الجبل، وغنحاول ندخلوا بين الانعراجات وبين الثقوب والشقوق ديال الجبل كيف ما غتشوفوا. لاحظوا كيفاش غندخلوا بخطوط فقط، ما غاديش نكتر الحشائش، كذلك لتحت، وتكون بذلك يعني واحد الكمية قليلة. الآن اللون أخضر ضفت عليه اللون الرمادي، أعطى درجة أخرى، وغنديرو على الجوانب ديال الجبال، غيبين انعكاس آخر لضوء ألوان الجبال على الخضرة ديال الحشائش. بالتالي يكون عندي تنوع لوني في اللون الأخضر، ما يكونش لون واحد فقط، لأن دائما الانعكاس الضوئي كيدير الدور ديالو في المنظر الطبيعي. وكذلك بالنسبة للجبل اللي على أقصى اليمين، لاحظوا الآن درجة أخرى ديال الأخضر غنديرها في الجبل اللي في الخلفية، ومن الفوق فقط على رؤوس الفرشاة من فوق ومن الجوانب ديال الجبل اللي في الخلفية. لاحظوا الدرجة ديال اللون وكيفاش غيبين الحشائش، غيبين لي الإضاءة جميلة في الخلفية ديال الجبل. ولاحظوا راه خطوط فقط، كندخل باللون عشوية فيما تبقى من الجبل، ولكن في الأصل كنديروا من الجوانب باش يبين الانعكاس ديال المروج. الآن لاحظوا اللون الأبيض واللون الأزرق واللون ديال الجبل الأول، غادي ندمجهم. لاحظوا غيعطيوني اللون ديال الإضاءة ديال الجبل، لاحظوا ديال الانعراجات والتحديدات دي غادي نهيو ليا الإضاءة في الجبل ويعطيوني الموتيف ديال الجبل ويبينوا لي واقعية الجبل. لاحظوا طريقة ديال يعني توزيع اللون بالفرشاة وبشكل مسطح. دائما كنحاول ندير فرشاة مسطحة باش تعطيني هذا الموتيف، وكنحاول نمرر الفرشاة بسلاسة وبليونة حتى تعطيني هذا الموتيف. أحبابي دائما كنكرر نفس المعلومة باش تأكدوا منها. لاحظوا الآن الإضاءة وكيفاش عطات للجبل يعني واقعية عظيمة جميلة، كيف ما كتشوفوا كأنها صورة بضربات خفيفة يا أحبابي. لاحظوا كذلك الجبل اللي على اليسار بضربات خفيفة ما كتيراش وسهلة كيف ما كتشوفوا تماما. لاحظوا ضربات. كذلك بالنسبة للجبل اللي في الخلفية غنضيف ليه نفس اللون ونفس الضربات بنفس الطريقة. الآن اللون الأول اللي استعملت ديال الجبل غنديرو كانعكاس في البحيرة وغنديرو بخطوط. لاحظوا الطريقة باش غادي ندير الانعكاس، لأن غيعطي انعكاس ظل في المياه لبعض المناطق اللي فيها الظل والظلمة فقط، ما غاديش نديرو كامل نعممو. ثم غنجيب فرشاة مبللة وغنبدا نضرب بضربات أفقية كيف ما كتشوفوا باش يتدمج اللون مع الأخضر لتحت. لاحظوا وغيتوزع اللون كأنه انعكاس في المياه، ضربات عمودية كذلك. لاحظوا كيفاش كيتوزع اللون وكياخد مساحة أكبر في اللون الأخضر. لاحظوا كنعاود نضيف تاني الإدماج حتى يدوب اللون في اللون. لاحظوا هنا العملية اللي غندير بنفس اللون، غندير خط تحت الجبل مباشرة ونضرب بضربات عمودية من الفوق إلى التحت وقليلة، وغنوزعها كذلك بنفس الفرشاة. لاحظوا باش تعطيني مساحة أكبر ويتشتت اللون كما نقول، ويتوزع وياخد مساحة أكثر وتبان الانعكاس الظلي في المياه. لاحظوا الآن الانعكاس ديال الجبل، ظل الجبل غيبان. هنا غندخل لون أخضر مضيء شيئا ما، غيعطيني واحد الإضاءة ولسعة ضوئية في المياه تحت. لاحظوا بنفس الطريقة كنوضع اللون ونضرب بضربات أفقية وعلى شكل زيكزاك كما قلت. لاحظوا الضربات، نحاول دائما نمشي في نسق واحد. وانا درت هاد الضربات مائلة لأن حتى الشكل ديال الجبل مائل،
عكس هاد الضربات الآن عمودية مباشرة لأن الجبل عمودي. ثم بنفس اللون اللي درتو إضاءة مع إضافة البنفسجي والأبيض، وغنديرو انعكاسات ضوئية في المياه. لاحظوا بضربات عمودية، ونضيفو كذلك على الموتيف ديال الجبل وتحديدات الجبل. لاحظوا غيعطي إضاءة جميلة وتنوع لوني كذلك لأن فيه البنفسجي. اللون الأبيض والبنفسجي لاحظوا الدرجة. غندير خطوط وغندير اللون الأبيض تحت، يعني عوض اللون البنفسجي. ما نديروش يعني قوي يبان خافت، ويبان حتى انعكاس اللون فيه، يبانوا لونين متوحدين في نفس المنطقة. ثم نختم بخطوط غتعطيني الانعكاس ديال الصخور في المياه، وهكذا يكون سهل المنظر. احبابي في الله، الجديد السهل المفيد. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من الدرس. ما تنسوش دائما الاشتراك في القناه والضغط على زر لايك والبارطاج بين احبابكم واصدقائكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.